والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي 100 كتب الله بين عينيه براءة من النار براءة من النفاق آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم أمين كتيب جسيم وسيم أمين مالك بر رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما